اهلا بيكم على قناة لولا فوزي. فيديو اليوم هيكون عن ازاي تحضري في البيت الفيكس سبراي للميك اب، لتثبيت الميك اب بطريقة سهلة وبسيطة ومواد طبيعية هتحافظ على البشرة. يلا تابعوني. النهاردة هنعمل ازاي الفيكس بلس السبراي لتثبيت الميك اب في البيت. كل اللي انت هتحتاجيه ازازة فاضية في خديات البامب دي، تكون نضيفة ومتعقمة بالسبرتو، مية ورد، ألوفيرا جل، زيت ياسمين، زيت لافندر اللي انت بتحبيه. انا طبعا بحب زيت الياسمين، جليسرين. طبعا قبل ما نبدأ ازاي نعمل المكونات ديت لازم نكون عارفين فوائد المكونات ديت، بما ان احنا عاوزين نحط على بشرتنا حاجات مفيدة. آه، ولازم نستخدم حاجة ما تكونش بتسبب حساسية لبشرتنا. آه، فوائد مية الورد: بيحافظ على درجة حموضة البشرة اللي هي pH، علشان احنا مثلا بنستخدم الصابون ومواد المنظفات للبشرة وكده، فبيغير من درجة الحموضة بتاعتها. فمية الورد بتحافظ على درجة حموضة البشرة. بتقلل حب الشباب، وبتقلل نمو البكتيريا، يعني كنوع من انواع المطهر الطبيعي. بتساعد على ترطيب البشرة، بتقلل الانتفاخات في الوجه. آه، بتساعد على ترطيب البشرة، مناسبة طبعا للبشرة الحساسة، وبتقلل من الإحمرار لما تكون البشرة آه، يعني في حالة التهاب. بتقلل من ظهور علامات الشيخوخة، وبتزيد من النضارة. وكذلك بقى فوائد الألوفيرا اللي هو الجل الصبار: مضاد للالتهابات ومكافح لحب الشباب. بيمنع التصبغات اللي بتحصل بعد حب الشباب ما بيبدأ يروح، بيبقى فيه أثر، فبيحاول يعني بيبقى نوع من أنواع العلاج اللي بيخفف التصبغات ديت. آه، بيعالج حروق الشمس، بيرطب البشرة وبيعالج جفافها مع طبعا مع الاستخدام المنتظم. بيقلل من ظهور علامات الشيخوخة. وهنستخدمه طبعا في وصفات كتير بعد كده، وهنعرف ازاي طريقة تصنيعه في البيت بشكل بسيط. نتكلم برضو عن فوائد زيت الياسمين، وده أنا من الزيوت الجميلة اللي بعشق ريحتها. ريحتها قوية وليها فوائد كتير للبشرة، ليها فوائد لأصحاب البشرة الجافة والحساسة. بيعالج الطفح الجلدي، بيزيد النضارة، بيساعد على الاسترخاء طبعا. آه، انتي ما بتحطيش منه غير الا نقط بسيطة علشان ما يسببش حساسية للجلد او تهيج بالانف. فاي طبعا اي زيوت عطرية انتي ما بتستخدميش منها كميات كبيرة، ده انتي بتستخدمي نقط بسيطة. فوائد الجريسلين: ده اساسا هو مستخرج من دهون الثلاثيه الموجوده في بعض النباتات. بيساعد يعني بيساعد في ابطاء شيخوخه الجلد، وبيساعد في تسريع التئام الجروح، وفي زياده نعومه الجلد والمرونه بتاعته. بيحمي من البشره من المواد والعوامل الخارجيه في الجو وكده. بيحارب حب الشباب، وبيرطب الجلد، وبيخلي الجلد يعني لو بيقشر يعني بيديله رطوبة شوية، يخفف التقشير ده. نبدأ. هنجيب الإزازة الفاضية، وهنحط وهنحط هنحط نصها مية ورد. تمام.
آه هتجيبي المعلقة وتاخدي من الجريسلين بالظبط من 4 ل6 نقط كده، كتير جدا مش هنكتر. ده على نص الازازه، على نص الازازه الكميه دي. انت هتضاعفي الكميه يبقى انت هتزودي في الكميه دي. الالفرا جل هتاخدي منها حوالي نص معلقه. طبعا الالفرا جل اللي فيه منه الوان في السوق، بس احنا هنعمله المره الجايه ان شاء الله. بس طبعا يعني لو انتوا حابين حوالي نص معلقه شاي ومن زيت الياسمين هتاخدي بالظبط 3 نقط. بسم الله. هتقفليها كده وربي شوية زيت. تحاولي ان انت تخلي كل المزيج يختلط ببعضه. ده انت بعد ما تعملي كده بقى تقدري تستخدميه في الميك اب، وانت تثبتي الميك اب فيه. كل ما تيجي تستخدميه بترجيه قبل ما تستخدميه. ورقته كويسه جدا، وتحسي كده انه بدي انتعاش ورطوبه للجلد. دي كلها مواد طبيعيه ما فيهاش اي نوع من الضرر. وده شكله النهائي. بس ان انت تيجي تستخدميه لازم ان انت ترجي زي اي فيكس بلس بتستخدميه، بترجيه الاول برضو في نفس الطريقه. وبتسيبيه بعد ما تخشي على الميك اب بتسيبيه لما ينشف على وشك. وده كان طريقه تحضير الفيكس بلس في البيت لتثبيت الميك اب. اتمنى يكون عجبكم. وما تنسوناش بدعمنا في الاشتراك ولايك وشير.